هو يتزوج ولا يقعد؟ ماني انا غنبقى حاضيه والناس تبارطاجي معايا فيديوهاتو. وصافي كنا وكنتو طفروا معايا انا، بقى عيطفروا مع واحدة اخرى، خلي الدراري بربعه بلا نفقه. عاد الحروب اللي نوضنا. السلام عليكم يا المشاهدين، اليوم جايبه لكم فيديو مغاير على داكشي اللي كنحط. ما بقاش صافي تلاهينا شوية مع ولد الشين، ندوزو واحد الجهة اخرى اللي ما بقيناش دوينا عليها، غبرنا. وانتم فراسكم راها نايضه زهو، ايه زاهيه اليوتيوب، نايضه فراجات عراسات. لا هو الصراحة غبرنا شوية على هاد المواضيع الاجتماعية، تلاهينا خويتي مع الولد الشينويه ومع المشاكل ديالو، ومع ديك القضية ديال التجار في البشر والضحايا والفنانين والمؤثرين او صحابو اللي ما بقاوش صحابو. وصافي تلاهينا على داك الشيء ونسينا دوك القضايا الاجتماعية اللي الصراحة فيهم ما يدار. وعزيز عليكم نتوما هادشي ديال الفضول. المهم رجعنا لقينا الفايجطه، لقينا الطيح كتر من النيض. تصنتوا ليا وحلو ودنيكم مزيان. اليوم غادي نهضروا على زواج يونس مربوحه، ايه اللي كان فار علينا راسنا عام هذا. هو يقولك هاني خطبت، هاني ديت دفوع، هاني خطبت، هاني ديت دفوع، هاني هنا، هاني تزوجت، هاني تكاتبت، وك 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 والخبار الاخرى. تعالوا تشوفوا شنو وقع لسميره في الخفاء، اي في الكواليس. المهم الخبار باقا بميكتها من العرس والفايجطه، نحطها لكم هنا تصنتوا ليا. ولكن الله يرضي عليكم سمعوني مزيان، نبغي شوية ديال التفاعل، ما حدني انا كنهضر وانتم تخبطوا في اللايكات باش تستافدوا. شوية اللايكات، شوية التعاليق، عبروا على الاراء ديالكم وشاركوها معنا ونعرفوا واش عزيز عليكم، ونعرفوا باش يكون واحد التواصل دائم بيناتنا. سمعتوني فهمتوني؟ المهم ندوزو للتفاصيل. خويتي نهضروا على الزوجة اللي اختارها يونس مربوحه. قعد وقال ليه افطر على بصله، هي تعتو هو، ومجموعة من التفاصيل اللي غادي تكون ان شاء الله صادمه. لا هي صادمه للكل، تا انا تصدمت بحالي بحالكم، وما نبغيش نتصدم مع وحدي، تا نتوما تصدموا. ايوا المهم خويتي الخبار اللي غنقول لكم على عروسنا الجديدة وشنو وقع لسميره في الكواليس. ايوا المهم هاد الاسرة كما تنعرفوا كاملين راه اسره مشوهة، كاع اخبارهم عندنا، تفاصيلهم وفضايحهم كوارثهم كلشي هما تيشاركوه معنا في العلن. اللي وقعت ليهم كيشاركوها معنا في العلن، اللي ما يشتري يتنزه. وعلى هادشي كتلقاونا حنا دابا مولفين الفيديو اللي حطوه حنايا متاقلمين معاه. الا كان على الفضايح وهادشي ديال الكوارث، وهادي طلقها وهادي هرب لها بربع الدراري بربعه النفقة وخلاها، وزيد دوك الحروب اللي وقعت بينه وبين سميرة، وزيد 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 كوارث، كلشي هما ما ستروش علينا شي حاجة، الله يخلف عليهم. وعباد الله عاجبهم الحال وباغي يشوفوا سميرة اش دارت، وباغي يشوفوا يونس تا واش دار، والدراري. خويتي بنادم راه ما يساليش، لا سيناريو هادو ما كيسالوش. وتصنتوا ليا مزيان وتعالوا ندخلوا في الموضوع، صلب الموضوع، ندخلوا في الخاطر. يونس مربوحه دارها بصح، كان ديما فار علينا راسنا، ها الخطوبة ها الزواج ها القرينة الكحله، وحنا نقولوا هذا راه هذا باغي غا يطلع الادسنس، هذا راه باغي يدير عالم مشاهدات، والناس عندهم الفضول وبغاو يعرفوا شكون خطب وشكون هذه اللي تزوج بها، وشكون هذه اللي جات في بلاصة سميرة، وشكون هذه اللي غتعوض بلاصة سميرة، وشكون هذه اللي غتعمر ليه العين احسن من سميرة. ولكن ملي نوى هو الساعة نوى توكل على الله، لقى الناس ما مقتنعينش، ما بحال ما داخلاش لينا الهضرة لراسنا، بحال ما مطيقينوش الصراحة. وخوتي راه عام وزيادة وفار علينا راسنا. ونزيدكم عروستنا الجديدة تا هي عندها قناة، اويه تزادت هادي على هادي. شتي الواحد ملي كيبغي يتزوج دابا راه هذا هو الزواج اللي ولا انت عندك قناة هو عنده قناة، نتخاصمو نتصالحو نشوهو نديرو الشوهه. والمهم حنا المهم عندنا الادسنس، مشروع زوين هذا الصراحة، نديرو الدار ونديرو الطوموبيل، المهم عا خصومتي انا وخصومت عدوزتي وخصومت شيخي مع بعضياتنا باش نكونوا متفقين. لا هو الصراحة مشروع زوين، هو خلى هذاك ضرب الضربة صحيحه، هو عنده قناة والعروسه الجديدة عندها قناة. ايوا المهم الله يكمل بالخير. ايوا المهم المشاهدين، الهضرة اللي قلت لكم راها تاكدنا منها وعرفناها صحيحه. ايوا السي يونس نواها ودار داكشي اللي بغا، وكي قلت لكم العروسة حتى هي راه عندها قناة. ايوا الله يكمل كلشي بخير وعلى خير. العروسة سميتها عائشة. اييه وخا الله يغفر لينا، بحال هاد التزويجات ما كيطولوش صراحة. كي قلت لكم ملي كيكون الواحد مزوج على قبل المصلحة ما كطولش. وحاجه اخرى، هاد الاخت هذه عائشة كانوا عندها شي فيديوهات على حسب علمنا حيداتهم من القناة، وراه الزواج هذا هو. المهم كي قلت لكم، مع العلم ان يونس مطلق وحده وكانت كدير اليوتيوب حتى هي، راكم عارفينها سميرة. هو كيشد في اليوتيوبرز ما كيشدش حتى هو خويا عام ملي تفكر فكر صراحة داكشي عناصيب، مالنا حنايا نبقاو حنايا نهضروا في شي حاجة بعيدة علينا، ما عليناش. السيد طلع ناضي، نطلع ناضي نيت وذكي مع راسو، باغي اللي يعاونو في الادسنس. راكم فاهمين، عايريني ونعايرك، خرجي عايري عدوزتك، خرجي عايري لويساتك، وراكم عارفين الباقية. السيناريو ها هو نفسه كيتعاود مع كاع الاسر المغربية. المهم سميرة جاتها واحد الصدمة، جاتها في شكل، اي راه مش سهلة، ماهيش سهلة. واخا كانوا الحروب بيناتهم، واخا السيد هارب من النفقة على 4 الدراري، سمعيو عايشه سمعي لا تزيدي تاتي النفقة. ايوا ولكن ملي شافت العرس وشافتها، شافت السيد فرحان وكيبارطاجي معانا كل شيء، ها هو الدفوع ها هو الدهاز، وبزاف ديال الحوايج، وتشوفيه خوتي معرس بوحده اخرى من غيرك، اما ما تصرتش ليك صراحة. هي كتجي شوية لينا اللي نسرك، دوزتي معاه واحد العشرة، تزوجتو عن حب، دوزتو الحروب، ملي طلقتو تاني دوزتو الكوارث. شكون هذا اللي كدوزي معاه الكوارث؟ هذاك اللي باقا نتيا كتحسي من جهته بواحد الحاجة، وهو باقي كيحس من جهتك بواحد الحاجة، ما كتبغيش ليه شي حاجة اللي فهمتي، ما تبغيش يتزوج، ما تبغيش يدور هكا. ولكن قدر الله ما شاء فعل. السيد نوا مسكين يتزوج، جابها بادسنس ديالها. صراحة الواحد هو اللي يبغى يتزوج يسول واش عندها الادسنس ولا ما عندهاش. اوكي قلت لكم مسكينه سميرة بقى فيها الحال، تشوفوا شحالتها وتشوفوا وجهها كي ولا ملي شافت هذوك الفيديوهات وشافتو كيبارطاجي، وشافت السيد فرحان والناس اللي كانوا فرحانين معاه هي في عرسها حتى هما فرحانين دروكا. الصراحة هي ما ساهلاش، ولكن اش غادي دير؟ غتصبر وغادي تتحضن على دوك الوليدات وما عندها ما دير. يجيب لها الله حتى هي شي ولد الناس ولا تكبر دوك الدراري في طاعة الله وصافي. الصراحة مسكينه راه حالتها. سولوني انا اش تسولوا جايبين شي اخبار. المهم الخوت، هذا هو الملخص ديال الاسرة المشوهه اللي معروفة في اليوتيوب. كنتمنى شوية المحتوى يبدلكم شوية ويغيركم شوية على ولد الشينويه، حتى نجيب لكم خبيرة ثاني على ولد الشينويه وفي وصلت المحاكمة وفي وصل الملف ديالو. ولكن كي قلت لكم المشاهدين، الله يرضي عليكم والله يكون منكم الزرع والزريعه. الا ما شوية ديال التعاليق، شوية ديال التفاعل، وشاركونا كي قلت لكم ارائكم، نعرفوا بنادم ونعرف بنادم معايا حي. صيفطوا لينا التعاليق، قولوا لي الشيء اللي كنقول واش هو هذاك ولا كنهربت، ولا عجيبة فم نقول. المهم الخبر ديال سميرة مربوحه اغمي عليها مسكينه من كثرة الصدمة ديال الزوج ديالها سابقا او الطليق ديالها. مسكين واش غيدير، واش غيبقى بلا زواج؟ ما يمكنش، خاص بنادم يتعاون. الوقت دابا راه خصها بغات العوين، الوقت غلات، والواحد هو اللي يخمم بعقله ماشي بقلبه. راه هذا هو الزواج ديال العقل، هو ديال تجيب وحده تجيبها بادسنسها، ايه بادسنسها. صراحة مشاريع زين. المهم الاخوان والمشاهدين دياولي، شوية كي قلت لكم التفاعل، ما نطولش عليكم. ديروا لي خبطوا دوك اللايكات، داك اللي على اليسار، خبطوا الله يرضي عليكم، وبارطاجيو باش هكا القناة شوية تطلع والمحتوى شوية تا هو يطلع، وان شاء الله نعاود نجيب لكم ثاني الجديد وخبيره جديدة. دوزوا بخير.